السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم المتتبعين ديالي واللي باقيين غيتابعوني ان شاء الله. هذه عباية اللون ديالها كله كحل، كمامها كلشي اللون ديالها كحل الا هاد الطرسان فيها بالبيض والكحل. غادي نغيروا لها الموديل ديالها، غادي تبقى هي غير حنا غادي نزيدو هاد، غادي نقطعو من هادي قميجه عندنا في هاد الشكل، قميجه او تريكو كله كيفاش كيسميها. غادي نقطع منها واحد الطرف باش غادي نلصقو هنا في الجلال لتحت، غادي يجيني بحال هاد الشكل بحال هكا، وغادي نلصق في الكمام. تبعوا معايا تشوفوا راه غادي يجي الشكل ديالها واعر. اولا غادي نطراسي، غادي ندوز بالماكينه فوق الثوب، عاد غادي نبدا نخيط. كيفاش غادي نطراسي؟ دابا درت 27 سنتيم في هاد الجهة في هاد الجنب، وغندير 27 سنتيم في الجنب الثاني. الجنب الثاني هو 27 سنتيم. صافي دابا غادي نحط سنتيمتر بحال هكا، ساهله. غادي نجيبو حتى عند هاد الطراساج اللي في الجنب، نقادو مزيان. صافي غادي نحطو بحال هكا، ساهل العبار. صافي دابا غادي نطراسيو باش هنا غنحطو الثوب ونخيطو. صافي دابا عبرنا طراسينا فين غادي نلصقو الثوب. دابا بقى غير نقطعو من الثوب الثاني. هاد القميجه كي قلت لكم اللي غادي نزين بها، ها هي بحال مطراسي. غادي نمشي على هاد النيشان ديال الزواقه، وغادي نرجع ثاني نقطع ثاني من هاد النيشان بحال اللي معبوره، غادي بلا ما نطراسي نمشي على هاد النيشان. صافي نبقى غادي بحال هكا كنقطع القياس اللي بغيت. قطعت من هنا، دابا غنمشي لهاد النيشان. صافي نبقى غادي بحال هكا. هذا هو الطريف اللي غادي نزيد. قطعت دابا الطرف الاول، غنقطع ثاني الطرف الثاني باش ندير من الكمام ويجي ويقدني لجهة الكمام والجلال لتحت. حتى هو ما عبرتوش كشتو، راه غير حطيت عليه هذا. صافي غادي نقطع ثاني هاد الطرف الثاني. ايوا دابا نمشيو نخيطو. كشتو معايا دابا هاد الطراساج، دابا ندوز الثوب غادي نخيط فوقو بلا ما نثني هاد الثانية اللي بحال هكا، مغاديش ندخل الثوب هك، غادي ندوز هك نيشان. شوفوا معايا بلا ما نثني. صافي بحال هكا غادي غادي ندوز الثوب كامل بحال هكا قلت لكم بلا ما نثني ديك الثانية. من هنا غيبقى عادي، ما غاديش نخيط من هاد الجهة، غيبقى بحال هكا. تبعوا معايا الطريقة ان شاء الله ما نكملها الخياطة. دابا غادي تشوفوا كيفاش اللي غتكمل. هي تبارك الله العباية ديالنا بعد ما كملناها، شفتوا لصقنا ليها هنا، هو خيطناه في الكمام، خيطناه هنا في الجليل، جا الديكور واعر. دابا هادي ولات عباية اخرى، مبقاتش كيف كانت في الاول. كي شفتوا هنا قلت لكم ما غنخيطش من هنا، تبدل لها الموديل ديالها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.